السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو هو السويت ديال الفيديو الأول بالنسبة للبرانسيب دينيرسي في لابارتي 1. هذا غادي نديرو لابارتي 2. دونك تذكير ان رابيل دو سكون ا في. دونك شنو شفنا في لو سونتر دينيرسي دانسوليت. شنو هو لو سونتر دينيرسي؟ هو مركز القصور. شنو هو مركز القصور؟ هو chaque corps contient un point dont le mouvement est plus simple que les autres points. كما شفنا في l'activité هاد لو كور شفنا فيه لو موفمون دو دو بوين. لو بوين اللي في لو سونتر لو بوين اللي في الجنب. لو بوين اللي في الجنب عنده هاد لو موفمون اللي هو كيرفيلين. سمحوا لي الجنب اللي عنده هاد لو موفمون اللي هو كيرفيلين. اما في لو بوين اللي في لو سونتر تبان لا في. اما في لو بوين اللي في لو سونتر عنده واحد لو بوين لو موفمون اللي هو ريكتيلين يونيفورم، يعني ان موفمون اللي هو سامبل. شكون هذا هو البوين؟ هذا هو البوين اللي في لو سونتر اللي تنسميوه لو سونتر دينيرسي. هو هذا البوين اللي في الوسط. كاع هاد لي بوين اللي كاينين في هاد لاكس تيتسموا لو بوين لو سونتر دينيرسي. Donc chaque corps contient un point dont le mouvement est plus simple que les autres points. Ce point est appelé centre d'inertie. On la désigne par la lettre G. L'axe normal au plan et passant par G s'appelle axe d'inertie. يعني هاد الاكس هاد البوين اللي لتحت من هاد الاكس الوسط ديالو يعني غادي يجي هنا سيسمي هذا هو جي الوسط ديال هاد لوطوبورتور. وهاد المستقيم اللي عمودي لهاد لوطوبورتور ودايز من الوسط يتسمى لاكس دينيرسي. et tous ces points ont le même mouvement que celui de G. يعني كاع هاد النقط اللي كاين هنا عندهم نفس الحركه ديال G اللي هي موفمون ريكتيلين يونيفورم. إلا كان لو كور بسودو ايزولي ولا ايزولي كيما شفنا في التست اللي فات. دونك كور ايزولي كور بسودو ايزولي سي كوا؟ لو كور ايزولي ميكانيكمون اي تو كور كي نو سوبي اوكين اكسيون ميكانيك. وكما قلنا هذا ما كاينش في لا تير. امبوسيبل نلقاو شي كور بحال هذا سور لا تير. Un corps pseudo-isolé mécaniquement est tout corps qui subit des actions كمطبقين عليه des forces, mais la somme ديال هاد les forces est égale à un vecteur nul بحال هاد l'autoporteur كاينه P وكاينه R بوحدو. P plus R عندهم la même direction de sens opposé, donc la somme des forces est égale à un vecteur nul. شنو يقول لنا البرانسيب d'inertie؟ Tout corps préserve son état de repos ou de mouvement rectiligne uniforme si les forces qui s'exercent sur lui se compensent. Ça veut dire إلا كان عندنا هاد لو كا ديال corps isolé ou pseudo-isolé يعني هاد لو كور persévère. ça veut dire انه تيحاول انه يحافظ على هاد ليطا ديال لو روبو، يعني الحاله ديال التوازن ديالو. الا كان ما تيتحركش غيبقى ديما ما تيتحركش، وإلا كان تيتحرك راه غادي تكون عنده واحد الحركه اللي هي مستقيمه منتظمه لهاد لو بوين جي. هاد لو بوين جي هو اللي عنده هاد الحركه. Donc درت لكم un résumé du principe d'inertie. تقدروا تنقلوه انه يسولكم في les exercices c'est quoi donner l'énoncé du principe d'inertie. Donc pour un référentiel terrestre, un référentiel galilien, si un corps soumis à des forces compensées, les forces compensées, ça veut dire la somme des forces égale à un vecteur nul. يعني هاد le corps qui مطبقين عليه F1, F2, F3, F1 plus F2 plus F3 est égal à un vecteur nul. Cela ne signifie pas nécessairement l'absence du mouvement. يعني متعنيش هادشي باللي راه ما تيتحركش هاد الجسم. يعني ما يعني بحال قلنا هنايا راه ما كاينينش القوى المجموع ديالهم كيساوي متجهه منعدمه، ولكن راه واخا هما ما خدامينش ما كاينينش في هذاك المفهوم ديالنا انه المجموع ديالهم كيساوي متجهه منعدمه. لا راه يعني هذا باللي هاد لو كور peut être dans l'un des deux cas. يمكن يكون في جوج الحالات، يا اما immobile le corps immobile ça veut dire si le vecteur vitesse est égal à un vecteur nul. يا اما هاد لو كور راه هو عنده ان موفمون، عنده واحد الحركه، ولكن الحركه c'est un mouvement rectiligne uniforme. Ça veut dire la vitesse elle est constante et sa vitesse ne change pas. يعني ولا هادشي سي ريسيبروك. يعني الا كانت عندنا واحد الفيكتور فيتاس يعني السرعه ثابته ما تتغيرش، راه ممكن نقولوا بلي هاد لو كور سي ان كور ايزولي او بيان بسودو ايزولي. يعني لا سوم دي فورس ايغال ان فيكتور، يعني مجموعه القوى اللي مطبقين على هذا الجسم راه كتساوي متجهه منعدمه. Donc dessous la relation barycentrique. Donc هذه كاينه في l'activité اللي من بعد الاخرى اللي خدمنا فيها اللي هي position du centre d'inertie اللي كاينه في la page 48. Donc عندنا matériel barre susceptible de tourner autour d'un axe fixe de masse marquée. Donc هنايا عندي واحد لا باغ اللي تتبقى تدور بحال هكا باش انني وصلت لهاد ليكيليبر اللي نتوما تشوفوا. علقت واحد لو كور في هاد البوين جي 2، يعني باش يكونوا في ليكيليبر خاصو يكونوا بعدين على بعضياتهم بنفس المسافه، غادي يكونوا ان ايكيليبر.
وخاصهم يكون عندهم لا ميم ماس. هنا لا، عندي S2 عنده لا ماس M2 كي تيغال 100 غرام، ولا S1 عنده اون ماس M1 اللي كتساوي جوج ديال M1 كتساوي M2، يعني النصف ديال M2، سواء غادي تكون فيها 50 غرام. M1 تيغال M2 سورتو اللي هي 50 غرام. باش انني نعلق هادو او ميم طون يكون عندي واحد ليكيليبر، هذا حطيته في هاد لا ديستانس G2، وهذا بعدته شويه على G بواحد لا ديستانس اللي هي دي من G1 حتى ل G. دونك في هاد لا بوزيسيون ديال هاد لي دو كور ولا عندي هذا اون اكيليبر. Notez les valeurs, notez les valeurs des distances GG1 et GG2 document 3. Donc GG1 من هنا حتى لهنا حسبناه بالمسطره بحال هكا، لقيت فيه 3 سنتيمتر. GG2 لقيت فيه تقريبا نصف 1.5 سنتيمتر، و بيان سور ضربتها في 10 puissance moins 2 10 puissance moins 2 باش نحولها لمتر. La question 2, calculer M1 GG1 et M2 GG2. يعني احسب لي الجداء ديال M1 في المسافة GG1. M1 في GG1 M1 هي 50 غرام. هي كيفاش درنا ليها؟ قال لنا بلي M2 تيكال جوج في M1، صافي M1 هي النص ديال M2 اللي هي 50 غرام. ضربتها في 10 أس ناقص 3 باش نحولها من الغرام للكيلوغرام. ها هي ابار. ثم درتها في GG1 اللي حسبتها لي 3 في 10 ناقص جوج باش تعطيني 1.5 fois 10 puissance moins 3. بيان سور لونيتي غتكون هي لونيتي ديال لا ماس فوا لونيتي ديال لا ديستانس هي كيلوغرام فوا متر. اي قال لي نحسبوا M2 GG2. M2 هي 100 غرام، هي ça veut dire 100 fois 10 puissance moins 3 كيلوغرام فوا لا ديستانس GG2 اللي هي 1.5 fois 10 puissance moins 2 متر، تعطيني 1.5 fois 10 puissance moins 3 كيلوغرام. يعني هدف هذا كيساوي هدف هذا. الوغ قال لنا حسبوا لنا M1 fois GG1. دونك GG1 الا نشوفوا GG1 مع GG2 ما عندهمش لو ميم سونس. واحد تيساوي واحد غادي ادغوات والاخر غادي اكوش. يعني الا نفترضوا حنا غاديين ادغوات، هي ما تيرش لي هذا كلهم غادي ادوار. اذا GG2 هذا الفيكتور غادي يكون بوزيتيف، و GG1 راه هو غيكون نيجاتيف ناقص هاد القيم اللي خرجت لينا. اذا M1 GG1 تكون هي moins 1.5 fois 10 puissance moins 3 et M2 GG2 غتكون plus 1.5 fois 10 puissance moins 3 تعطيني 0. moins هاد لا فالور بلس لا ميم فالور تعطينا صفر. قال لنا اون كونسيديرون ان بوين او كيلكون. دونك هاد ليكواسيون هادي اللي وصلنا ليها قال لك بينوها تتسمى ليكواسيون باغيسونتريك. ليكواسيون باغيسونتريك هي اللي غادي نستعملو باش نلقاو هاد الجي اللي حنايا لقيناه اكسبيريمونطالمون كيفاش غادي نلقاو تيوريكمون كيفاش انني نحدد هاد الجي. نعطيكم مثلا واحد لاباغ بحال هادي، غنلصق هنا 5 كيلوغرام وغادي نلصق هنايا 2 كيلوغرام، هنا 5 هنا 2. فينا هو البوان اللي ممكن انني نشد هاد لا ريغل؟ هذه ما بيناش لكم مزيان، او نفترضوا هذا القلم اللي باين هنا غادي نعلق 10 كيلو وهنا 5 كيلو. الا هزيتو في الوسط بيان سور غادي دير الطاقه تميل، لانه 5 كيلو 10 اكثر من 5. اذا خاصني نكون غاديه في الجهه ديال داك الثقيل هو فين غادي ممكن انني نشد ويبقى هذا لو كور اون اكيليبر. الا طلقتو هذا هو لو سونتر دينيرسي او بيان لو سونتر ديكيليبر او البوين جي اللي حنايا قريناه فينا هو الجي. اذا هاد الجي اللي راسمين لينا هنا كيفاش غادي نحددوه تيوريكمون؟ غادي نبداو بهاد ليكواسيون هادي. قال لنا في كيسيون 3 en considérant un poids ou quelconque trouver l'expression du vecteur OG en fonction de M1 M2 OGA OG2. يعني انا غنوريكم كيفاش غادي نلقاو هاد ليكسبرسيون. مي نوبليي با بلي راه ما عندنا ما نديرو بهاد لا ديمونستراسيون يسيفي انكم تعرفوها. بيان سور غنطبقوا فيها علاقه ديال شال اللي لقيتو في الماط، ولكن راه حنايا الاخرى اللي غادي نوصلوا ليها هي اللي خصكم تكونوا عاقلين عليها. اذا عندي M1 fois GG1 plus M2 fois GG2 تيكال ان فيكتور نول. شنو غادي ندير؟ قال لك تروفي لو فيكتور OG. هاد الOG فيه لا لتر او، اذا هاد او غادي ندخلها هنا، غادي نطبق حلقه شال اللي باقي عقلتو على شال. عندي ان فيكتور اللي هو باغ اكزومبل ا بي راه الا دخلت لا لتر سي اللي انا بغيتها شنو غتولي؟ ا بي هي ا سي بلس سي ا. هادي سي فيكتور العلاقه ديال شال. والحوايج اخرين اللي غادي نعرفوهم هي انه او جي راه كتساوي
جي او ولكن بواحد لو 6 موا، ولا جي او كتساوي موا او جي، يعني ما بين هادي وهادي كاين 6 موا لانه بدلت في لا بوزيسيون ديال لي لتر. عقلوا على هادي هما اللي غنطبقوهم هنايا. دونك دخلت واحد لا لتر او ما بين جي و جي 1 وما بين جي و جي 2. شنو غتعطيني؟ غتعطيني هادي هي ام ان فاكتور دو جي او بلس او جي 1. انا دخلت او عوضها بجي جي 1 هي جي او بلس او جي 1 بلس هاد بلس ام 2 فوا جي او فاكتور غندخلها بلس او جي 2. دونك ما درت والو، هادشي كله كيساوي ان فيكتور نول. هادي هي هادي تسمى علاقه شارل. غادي نوزع دابا هاد ام 1 تعطيني ام 1 جي او plus M1 O G1 plus M2 GO plus M2 fois OG2 غتعطيني ان فيكتور نول. نلاحظوا هنايا هاد جي او اللي قال لك قلبوا عليه ها هو هذا، نديرو بالصفر، وهذا هو هذا هو مضروب في M1 et M2. نقدر نفاكتوريزي باغ جي او، غتعطيني جي او فاكتور دو M1 بلس M2 بلس هادشي الاخر اللي بقى ليا بلس M1 او G1 بلس M2 او G2 اللي كيساوي واحد لو فيكتور نول. صافي. دونك حنايا بغينا هذا اللي بغيناه، غادي نتيو للطرف الاخر. دونك هادشي غادي يبقى عندي هنا، غتعطيني M1 او G1 بلس M2 او G2 ايغال هادشي الا مشى لهيه غادي يولي هو موان جي او فاكتور دو M1 بلس M2. كما قلت حنايا تنقلبو دائما على هذا جي او، حنا تنقلبو على او جي. اذا شنو علاقه كما قلت لكم او جي مع جي او راه كتساوي موا جي او راه هي او جي كما قلنا اللي قرينا في المات. دونك هذه غنعوضها غتبقى ليا هي او جي فوا فاكتور دو ام 1 بلس ام 2 اللي هي ام 1 او جي 1 بلس ام 2 او جي 2. اذا او جي اللي تنقلب عليها غنجي غنخليها هنايا او جي بلو فيكتور ايغال هذا مضروب في هادشي. اذا مشيت تما غيولي قسمه، اذا غتولي عندي هذا كيما بقى M1 او G1 بلس M2 او G2 sur M1 بلس M2. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال او جي. اذا او جي من لو بوين او كيلكونك، هاد لو بوين نقدروا نختاروا فين ما بغينا، سيت اربيترير est égal M1 fois OG1 plus M2 fois OG2 sur M1 plus M2.